الحمران المصاب الصاب قلبي، احس انه خابرك تعنيت وجيت وجبت خواني. تعنيت وجيت وجبت خواني، اسمع هالكلام ويا طيبك نور. انت من الدايب تدري استنقنت بالتلعة. ها يا موت ها يا موت ها يا موت، ايه استنقنت بالتلعة، المحل المعصية ما بشي رجعة. ها يا موت ها يا موت بويا يا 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 بويا. ها يا موت استنقلت بالتلعة، المحل المعصية ما تشي رجعة. تستاهل ون عليك وتستاهل علي محزن مضيفة وتدمع الدلة، ولو شال الشهم يا عباي تصبح بالسلف خلة. علي محزن مضيفة وتدمع الدلة، ولو شال الشهم يا عباي تصبح بالسلف خلة. زمان زمان قل وياش اخذ منه وش خلى. وهجر روحه وهجر روحه وهجر روحه غير مصابه، هجر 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 روحه غير مصابه. هاي لسان جيناك يا رب الوفا والعوز مني يمر، جيناك يا رب الوفا والعوز مني يمر، جيت اسأل الدار عليك جيت بحزن واتحسر، قالت شال بالطيبات شف البيت الابو لو شان صعبه تعوض ان كانت، تولي علي عمامه وتبكي خوانه، تولي علي عمامه وتبكي خوانه، بساعة بساعة شوش بساعة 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 يا بد فرهد رضان. بعد يا روح فكري وخيلاي هنا شبع الناس، عرفتك صاحب الهمة وخولاي شهم باللفظة لسانك عليه، يا حزن بالله على كيفك والقلوب مهزهزة، شال راعي الدور كنا اليوم ننصب لعزه، هذا لميزات حلوة وعلى حلة من هيك عصار الطيب. ها شدوا رباك يا حاد النوق يا الفرد البريجك و
لسانه الوحده هذا على راسه. شكرك الله وعليك. تسلم تسلم يا حاد النوق يا التندل طريقك وين؟ تطلبني ديون وجيه توفي الدين. على راسه على راسه. محتار الوصف يا عضاي الك يا منسب الجدين، لو اصفنك صقر ولجابتك شاهي، لو اصفنك صقر بيوم صياح الملعب ميزناك عليك يا أنصطقن الدهر بإعزاز جا شخصك وشملها، أنصطقن الدهر بإعزاز جا شخصك وشملها، مصايب تحرج الدلال بعد ما أقدر أحملها. تسلم بعد عمك. مصايب تحرج الدلال بعد ما أقدر أحملها، مصايب تحرج الدلال بعد ما أقدر أحملها. أمس أمس طقني الدهر بإعزازي كشخصك وشملها، مصايب تحرج الدلال بعد ما أقدر أحملها. يا واد مشالت الخيرين الطلابة بيما منها اليوم نشد دلالي وشد جديد عليك، يوم نشد دلالي وشد جديد عليك، يوم نشد دلالي وشد جديد عليك، يوم نشد دلالي وشد عباس بالحرب ما رجف ظل خوفه، ومر العلقمه من سمع يا عباس انحنى ظهر الفرات ونزل بجفوفه. عباس بالحرب ما رجف ظل خوفه، ومر العلقمه من سمع يا عباس انحنى ظهر الفرات ونزل بجفوفه. صابه ويربته ما نزل بس ماي، نزل طيبه ومراجل ثلث معروفة ومن سمع رقية الصيحة عمي شق حلق الفرات وذب بالكوفة. بيوم الواعز زينب لبو فاضل وظل بلا شفين، بيوم الواعز زينب وظل بلا شفين.